أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا تتلى عليه آياتنا إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين قال أساطير الأولين كلا بل ران على كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون
على الأرائك ينظرون